تو انا جيت قاعدة نصور في سوسو بالسرقه. زعما فاش قاعدة تعمل سوسو؟ فاش قاعدة تعمل سوسو؟ سوسو روز ولا لوز؟ روز. روز. روز، ايه. وش حطيت فيها الروز؟ حطيت شوية تابل، شوية ملح، مازالت النفقة. النفقه. ايه، شوية نفقة هكا، شوية مش برشا. وشنو تقول عاد للمتابعين اللي يتبعوا فيك ويدعوا لك بالخير؟ يشكروا فيا يعطيهم الصحة، واللي يذموا فيا يتعلموا ويقولوا لي. هذايا الروز. هذايا روز هاكا، هذايا روز. تو يقعد يتقلى شوية اللحم، أشرك عيبة بطاطا نرميوها، وعندنا الروز غسلته بالماء سخون، خليته بالماء سخون شوية وحطيت له لا إله محمد رسول الله، غسلت. امي وينك امي؟ طابش هالروز؟ هاو طاب الدجاج وطابت البطاطا. ايه. تو باش نهزوهم هكا نحطوهم هكا. ريتو كاش احمر الدجاج، خاطر يتفوح ويتقلب بالفاح يقعد احمر يشرب. وش عملت بعد الفيديو هذاك؟ حطيت الطماطم؟ إيه، بعد حطيت الطماطم. حطيت البطاطا. حطيت مغرفتين طماطم وحطيت وحطيت الروز يتفور. حطيت الروز يتفور بعد ما شرب هيك الماء السخون. هكا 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 هكاكا. تويكا باش نحطو مغرفة كركم. والزبدة باش تحطها؟ لا، عنديش زبدة. ما عندكش؟ هكا هكا توا شوية كركم. هو يا جماعة الروز حضر، نودكم ولا نشهيكم حاجة بنينة على الاخر. لما حلا مازلت ما ذقتش وقلت بنين. هو امي عادة ترتف فيه الصحن هذا. سخون. تفضل. هوكا كعبة كعبة ومعاه سليطة، هذه سليطة متاع العادة والزمان. خون برشا. امي قالت لكم ناقص قرين فلفل، سخانة مسكينة قالت لي نقلي لك قرن فلفل، قلت لها ما غير ما تقعد لا تقلي لا تعب في روحك، هذايا اللي فما يززي، احنا لقينا فطور ونتشرطو كهو. حبيت نقول لكم زيادة شي طيبة للناس الكل.